السلام عليكم، ازيكم؟ يا رب تكونوا بخير. Oh shit. Here we go again. اغلبنا شاف اصابة كيليان امبابي في الكلاسيكو اللي فات لما جاله انكل سبرين، ولقينا بعديها ان هو كمل الماتش عادي. احنا اتكلمنا في فيديو سابق عن الانكل سبرين بشكل مفصل. هسيب لكم ان شاء الله رابط الفيديو في الكومنتات تحت او الديسكريبشن. قلنا ان الانكل سبرين ده ممكن يحصل مع الناس العادية او الاسيليت، وقلنا ان هو بيحصل اكتر في الرياضات اللي بيكون فيها تيرنينج او جامبينج، او الرياضات اللي بيكون فيها التحامات بشكل مباشر وبشكل كبير. بس انا في الفيديو ده هخبرك انت كدكتور ازاي احنا ممكن نتصرف، ولو انت في ماتش حاسم او ماتش مصيري زي مثلا في نهائي، او انت اللعيب اللي جات له الاصابه دي كان اهم لعيب في الفرقه بتاعتك. فعلى سبيل المثال القرار اللي انت هتاخده ان اللعيب ده يكمل او لا تحت ضغط الماتش او تحت ضغط الجمهور، فالموضوع هيكون صعب شويه. في الموقف ده ان انت تقرر اللعيب بتاعك هيكمل ولا لا. فانا عاوز اقول لك ان القرار بتاعك ده مهم بشكل اساسي، لان ده اللي على اساسه بيتحدد مده غياب اللاعب ده، ولو القرار ده اتاخد غلط فده ممكن يضاعف مدة الغياب بتاعة اللاعب ده عن الملعب. طيب تعالوا نعرف ايه اللي ورا الكواليس وايه اللي حصل في الموقف بتاع كيليان امبابي. الدكتور لما بينزل الملعب اول حاجة بيدور عليها هو حالة الجوينت نفسه. هبص على الانكل جوينت، هشوف هل في تورم ولا لا، لان التورمات دي طبيعي تحصل نتيجة الاصابة. طب انا عاوز اعرف ايه اخبار شدة التورم بتاعة الجوينت، ده كله بدور عليه لان ده مهم في تحديد الجريد بتاعة الانكل سبرين من جريد 1 لغاية جريد 3. بعد ما بطمن على حالة السولنج أو التورم بتاعة الجلد، بروح بطبق قاعدة اسمها الأوتاوا أنكر رول. طب إيه هي الأوتاوا أنكر رول دي؟ الأوتاوا أنكر رول دي بكل بساطة هي عبارة عن مجموعة من القواعد بطمن بيها على حالة اللاعب وهشوفه هل هيحتاج يعمل أشعة ولا لا، وبالتالي العظم سليم والإصابة بسيطة والحمد لله مفيش حاجة اتأثرت. الأوتاوا أنكر رول بكل بساطة إن أنا هعمل بلبشر على نقط معينة. النقط المعينة دي بتكون زي الميديال ماليولاس، من عند الإدج بتاعت الميديال ماليولاس بوستيريو حوالي 6 سم، وكذلك اللاترال ماليولاس برضه عند البوستيريو إدج حوالي 6 سم، وعند النافيكولار بون كذلك عند البيس أوف 5 ميتاتارسال. ومهم خالص إن أنا أطمن على البيس بتاعت ال 5 ميتاتارسال عشان أتأكد إن هو ما حصلش أفالجن فراكشر نتيجة الإصابة بتاعت الأنكل سبرين دي، لأنها وارد تكون مصاحبة ليها. بعد ما أخلص خالص واطمنت على اللعيب هطلب منه إن هو يمشي من 4 ل5 خطوات، وهشوف هل هو بيحس بألم ولا لا. بعد كده هطلب من اللعيب يعمل جامب على رجل واحدة أو الرجل اللي حصلت فيها الإصابة من حوالي من 5 ل10 نقاط، وهشوف عمل كم نقطة فيهم. ولو لقيت حاجة من دول بوزيتيف هطلب وقتها من العيان إن هو يعمل لي إكس راي، وده بالتالي من اللعيب بتاعي هيطلع من الملعب. طب أنا لو ما لقيتش لا تورم ولا زرقان، وكذلك الستيب اللي بياخدها من غير ألم، فالجيت ده كله نيجاتيف ومفيش حاجة اتأثرت، فدي الحمد لله بتكون جريد بسيطة من الأنكل سبرين، واللاعب بعد كده بيقدر يكمل الماتش عادي. بس أنا هنا هعمل له تيبنج كويس. ودي كل الكواليس اللي بتحصل في الملعب. ما تنسوش تدعمونا، وأشوفكم في فيديو جديد، وسلام.